السلام عليكم، جيسبر راكم كامل بيان. جيتكم اليوم بهاد لا فيديو نحكي لكم فيها على ليكزامان و لو تيست تاع الفرونسي اللي داروه هنا مع سيستم جديد تاع لا ميديسين واللي راهم خالعكم بزاف مالغري ماهوش حاجه واعره وماهوش حاجه اللي تخافوا منها. قبل ما نبداو ميزامي ما تنسوش تدخلوا للجروب تاعنا في الفيسبوك تاع بسطب 2020. راح نحط لكم فيه لي درايف ولي ريزومي ودي زاستوس اللي قريت بيهم ونفعوني. بالنسبه للاكزامان تاع الفرنسي اللي داروه جديد بدا لاني باسي نورمالمون، ماهوش اكزامان في 48 ولايه كيف مي شاك فاكولتي دير ان سوجي خاص بها كيما يحبوا لي بروف يقيموا لي زيتيديون تاعهم. دونك راح نحكي لكم على فاكولتي اللي سبق وسقسيت صحاباتي عليهم وجاوبوني، ابري نخلي لكم فاكولتي دارجي هي الاخرى ونفهمكم واش داروا لنا في ليكزامان الاول وليكزامان دوزيام اللي ما جابوش من المره الاولى. بون اول حاجه حبيت نقولها لكم واول نقطه ناكد عليها سي كو هاد ليكزامان لا نوت تاعو ما تخش في لا موين، يعني اللي ما طلعش ما عندوش بروبليم وما كان لا يخاف. مي لو سول بروبليم سي كو يطلع معكم هاد الموديول كل ما تواليديوهش هاد العام يطلع معكم لا دوزيام اني يسمى تقراوه العام الجاي ثاني. دونك دو توت فاصون ne vous inquiétez pas parce que هذا الموديول ماهوش راح يديرلكم بروبليم في لي نوت وفي لا موين ولا تعاودوا به العام ولا هذا كامل ما كانش سما ما كانش بروبليم. Maintenant on va parler sur le sujet des facultés suivantes. Steve, Betna, Constantina, Leroy, Sidi Belabès. Je vais vous donner une idée générale sur le sujet. كيما سقسيت صحاباتي وقالوا لي كان لو سيجي كيما تاع الباك ان تكست كيما قلت لكم يمدوكم ان تكست ابري دي كيسيون. لي كيسيون هذو يكونوا في الغرامير لورتوغراف كونجوغيزون. باغ اكزومبل لي فوا باسيف اي اكتيف يمدوكم ان اكسبرسيون يقولكم ان اكسبرسيون بليتو يقولكم ça veut dire quoi. En plus de ça يمدوكم دي فراز ويقولوكم وينها لا بلو جوست فيهم. ليسونسيال راح يمدوكم دي كيسيون دو باز مش حاجه صعيبه، ولا راح يمدوكم لي كور اللي قريتوهم بروميير وما قريتوهمش في دوزيام، ولا راح يمدوكم لا باز دي كيسيون على لا باز، يعني واش لازم يكمل معاك في لا لونغ واش لازم تحكم فيها ما تضيعوش. باغ اكزومبل لا فاكولتي تاع سيدي بلعباس داروا لهم ان تكست داروا لهم لي كيسيون تاعهم اورتوغراف كونجيغيزون ما كانش اورتوغراف وغرامير ويتو. باغ اكزومبل اون فراز واش رانا نقصدوا بها كيما لي شون ليكسيكال عفسه كيما هكا ديتو. وفي لافام يديروا برودكسيون ايكريت دي فراز ويرتبوهم يديروا لوردر. كيما لا فاكولتي تاع الغواط صاكي سقسيت صاحبتي قالت لي عاودوا لهم السوجي تاع الباك السوجي الاول مش الثاني، عاودوه لهم وانتم تجاوبوا فاسيلمون. لا فاكولتي تاع ستيف داروا لهم سوجي فاري فيه كيما قلت لكم اورتوغراف و غرامير وكونجوغيزون وكلش يسمى تجاوبوا فاسيلمون. حاجه صعيبه سيكو كي يمدوكم اون برودكسيون ايكريت ويقولوا لكم اكتبوا عبروا ثم يبان الباجاج تاعكم تبان لا لونغ تاعكم اذا ضعيفه ولا مليحه ولا راكم فرانكوفون. هذه الحاجه صعيبه، سينو كي يمدوكم سيجي راح تجاوبوا عادي. وهنا سيتي لو كا دو لا فاكولتي داجي مدونا اون برودكسيون ايكريت مدتنا البروف ان تيم قسمونا على دو جروب الاول قالت لهم pourquoi vous avez choisi la médecine والدوزيام جروب قالت لهم وين لو بي اللي حابين تروحوا ليه و pourquoi. و اون بليس كاين الدفعه الثانيه اللي ما عجبوش لو تيست عاودت لهم ان اوتر سوجي قالت لهم كيفاش تحسنوا اللغه الفرنسيه تاعكم comment améliorer la langue. بالنسبه للي ما طلعوش البيدو من المره الاولى درت لهم ان اوتر اكزامان. قلت لهم اللي ما عجبش اللي ما داش البي 2 تاعو من الديبي سيتي موكا ما جبش البي 2 وعاودت لو تيست درت لنا في الدوزيام سيجي درت لنا
اتوندي درت لنا قالتنا نكتبوا اون لتر ان امي تحكي له على الحياه الجديده تاع الجامعه واش تبدل في حياتكم ويتسيتيرا. بيان سور اللي ما طلعوش الفيديو من المره الاولى رايحين تقراو، راح نديرو دي سيونس كنا نقراوهم حنا بالسبت. انا ما كنتش نروح، كنت نقرا وحدي هكذا، نقرا دي زارتيكل، نقرا وحدي، نحاول ناميليوري لا لونغ تاعي وحدي. كانت بالسبت تاع 9 في لافاك مع البروف لي زونفي عادي تقراو دي سيونس، ومن بعد كي يلحقوا لي زيكزامان بيريود تاع ليكزامان تاع الاس 1 الفصل الاول دير لكم لو تيست، تعاود دير لكم ان تيست لو دوزيام سيجي اللي قلت لكم كتبنا فيه اون لتر، يعاودوا يصحوهم. ثم اللي طلع البي 2 مبروك عليه، اللي ما طلعش تبقى الفرنسي يعاود يكمل يقرا دي سيونس كيما الاس 1. تكملوا تقراو لي سيونس تاعكم بالسبت، ولا كانت ثاني بلا 4 كاينه اون سيونس، ومن بعد تعاود دير لكم اكزامان دوزيام اكزامان ولو ديرني اكزامان في الاس 2 وتشوف اللي يطلع البيدو تاعو مبروك عليه، اللي ما طلعش تطلع الفرنسي للدوزيام اني، تبقى تقرا الفرنسي في الدوزيام اني. كيما حنا دوك كاين اللي ما طلعوش النيفو تاعهم رايحين يديروا لو تيست مع الغاتراباج، اللي ما طلعوش راح يطلع معاه هذا الموديول للدوزيام اني ويقراه مع لونجلي. العام الجاي راح تكون عندنا اونجلي ان شاء الله نقراوها، اسمها تقرا فرنسي اونجلي. سي بور سا لازم تطلعوا البي 2 في عامكم الاول، سينو تولي عليكم لا شارج في الدوزيام اني. كي سقسينا صحاب دوزيام اني اللي راهم دوكا طالعين طروازيام اني، قلنا لهم لو كان نقراو الفرنسي والانجلي العام الجاي دوزيام اني وما نطلعوهمش، قالوا لنا ما تطلعوش لو طروازيام اني، اسمها تعاودوا العام بسبت الانجلي والفرنسي مي في الدوزيام اني ماشي في البروميير اني. جو سي بلي كاين اللي راه يقول في ويسقسي نفسو كيفاش انا طلعت اميليوريت لا لونغ تاعي باش طلعت النيفو البي 2. ما نكذبش عليكم، ما قريتش الفرنسي باسكو لا غالب كانت كاينه لا شارج وما كنتش لاحقه في قرايه الاس 1 باش نزيد نقرا الفرنسي. مي كنت اون كونتاكت مع لي زالجيروا ثم ومع لي زامي تاعي، دونك اوتوماتيكمون لقيت لا لونغ تاعي راها تطور وليت نحكيها نورمال، هزيت باجاج كثر، ونهار درت البرودكسيون اكريت لقيت روحي مليحه ومدت لي النيفو بي 2 عادي. بالنسبه لي راهم حابين يشوفوا لو سوجي تاع لا فاكولتي تاع سيدي بن-عباس، جو في ميتر لو لين تاعو في صندوق الوصف، هبطوا شوفوه حاولوا تحلوه بالك يطيح واحد يشبه له. maintenant on va passer لحاجه خلاف، راح ندير لكم ان اكزامبل على لي زيكزامان تاعنا على لي كونترول. راح نوريكم دي كيسيون دي سوجي تاعنا اللي طاحوا كيما راكم تشوفوا. هذا لو سوجي تاع اس 2 شيمي، كيما راكم تشوفوا يعطيكم ليكزارسيس مقدمه النص وبعدين منكم دي بروبوزيسيون. بون كيما راكم تشوفوا لا بروميير كيسيون بلوتو l'ordre de la réaction et انت راح تقرا واش هو l'ordre de réaction، كيفاش راح تحسبوا مع البروف ويتو تفهم الدرس. ابري تروح تحسب الكالكولاتريس ويتو لي ميثود، بعد تشوف لي بروبوزيسيون نعطيك الاولى اسكو 0 اسكو 1 اسكو 2 اسكو تي ار اف. qu'est-ce que ça veut dire par TRF؟ باش نقولوا بها معناتها toutes les réponses sont fausses، الأجوبة صح، الأجوبة كامل غالطين. كي ريبونس بي كي ريبونس سي، كي تحسب ما تلقاهش زيرو ما تلقاهش او ما تلقاهش دو، تروح تكوشي ريبونس دي toutes les réponses sont fausses. par exemple la première question قالك l'ordre de la réaction et عطاك تقرا مقدمه التمرين وتحسب l'ordre de la réaction كيما علمتكم البروف كيما كاين في لوكور، ومن بعد تشوف ريبونس ا قالك زيرو ماهيش، ريبونس بي قالك 1. اذا حسبت لقيتها 1 راح تكوشي في لاكاز دوزيام، اذا لقيتها سي راح تكوشي في سي في تروازيام، اذا ما لقيتها لا 0 لا 1 لا 2 راح تكوشي بلوتو في توت ريبونس سون فوس. كما راكم تشوفوا هذه هي لاغري اللي راح تجاوبوا عليها فيها. راح تقرا ليكزارسيس تاعك بيان، راح تخربش في لو سوجي ميم قبل ما تكوشي هنا، باسكو لا كوشيت هنا ودخل فيها لي فاسور راه لوجيسيال احتمال كبير ما يصحح لكش العلامه خلاص، ما يحسب، باسكو حنايا تاع لا ميديسين يا اخي ما يصحناش البروف، يصحنا لوجيسيال واش راح يدير الورقه تاعك، راح يسكانيها، كي يسكانيها يلقى لي فاسور تاعك راح يعتبروا تخربيشه،
يسمى يفوت ديريكت هذيك لا كيسيون، ما يحسبهاش ديريكتومون. يسمى فيت اتونسيون، لازم تتاكدوا قبل بعد تكوشيو. تروح لاكاز المناسبه، اذا كانت لا ريبونس الاولى تكاشي على لاكاز الاولى، اذا كانت الدوزيام تكاشي على تكوشي بليتو على الدوزيام، وهي ماشيه. كيما هذا لو سوجي تاع الاناتومي تاعنا كيما راكم تشوفوا شكلا كيفاش راه يبان. يعطيكم لا كيسيون مثلا concernant l'os clavicule، تقراوها هي الاولى، ويعطيك لي بريبوزيسيون 4 4 احتمالات. الاحتمال الصحيح والمعلومه الصحيحه تروح تكوشيها. اذا كانت المعلومه بي هي صحيحه تروح لاكاز دوزيام اللي هي لا ريبونس بي وتكوشي ليها. سينو في الاخر اذا كانوا كامل صحاح يقولك توت لي ريبونس سون جوست ولا توت لي ريبونس سون فوس، اذا كانوا كامل صحاح ولا كامل غالطين. كما راكم تشوفوا هاي ديك لا كيستيون مكتوبه اون غرا نوار فونسي، ويجيو لي بروبوزيسيون ا بي سي دي او. بالنسبه لا ريبونس تاعكم راح تكون علامه في وتزيدوا لها عمود، تكوشيو انيكس ومعاه العمود عمود زايد. فهمتوا؟ تلقاوها مكتوبه في السيجي من الفوق، راهم يفهموكم فيها نهار. كاين كوبينات جمال، كاين كوبينات رمزي، كاين كوبينات سعيد. نورمالمون كاين واحد اخر ما نعرفوش. كاين اللي قدام لاسيتي تاع بن عكنون تاع لي جون في قدام وزاره الاشغال. بالنسبه لي كور تاعكم هذوك لي شيما اللي تلقاوهم لازم تحفظوهم، باسكو يقدر يحط لك رسم ويقول لك وشي هو هذا ولا لي ستركتور اللي فيه ويتو، ما تقولوش ما يطيحوش. بون نورمالمون وصلنا لا فان تاع لا فيديو. جاب لي ربي مديت لكم كامل لي زانفورماسيون اللي تحتاجوهم على لو تيست تاع الفرونسي. مديت لكم ايدي جينيرال باش تفهموا واش راه صاري واش راح تجوزوا من بعد. راجعوا لي لا كونجيغيزون شويه، لي فوا باسيف اكتيفيتو، راجعوا اورتوغراف عادي. هذا لا باز تاع نيمبورط كيل لونغ لازم تكون معاكم. هذه هي. ونورمال اذا ما طلعتوش من الدقه الاولى ومن المره الاولى سي جوست حبيت نزيد لكم ان تروك. ما كان له ديروا هذا لو سوجي او هذا ليكزامان حاجه صعيبه ويتو، راه زادوه غير هكذاك شكليا فقط مع السيستم الجديد. مازال ما نطبقوا فيه صح ومازال التصحيح ماهوش مزير. في لافا ميزامي حبيت نقول لكم كونوا اجور. هذه نقولها ونعاودها في شاك فيديو باسكو سيتي ما فوت اللي بها تعذبت وعييت بزاف في الاس 2، والحمد لله ربي استرني وطلعت عامي. الحمد لله راني اد ميزون دوزيام اني بعد تعب كبير. مانيش حبيتكم تتعبوه. هذه هي. كاين اللي قرا من اللي مصاحباتي واللي كانوا يقراو معايا جابوا عادي الاسئله تاعهم 11 12 وطلعوا عامهم فاصيل.